شاهد بالفيديو انهيار جبل النبي شعيب في مديرية بني مطر وخروج عيون مائية وغيون. نشاهد التفاصيل. إذا أعجبك الفيديو ادعمنا بلايك واشترك بالقناة لنستمر في تقديم الأفضل. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله سترك يا الله سترك. هذا قربت الشقة بيت شقة اليوم. يا الله سترك يا الله سترك يا الله سترك. سبحان الله، انهار جزء كبير من جبل النبي شعيب الكائن ما بين الحيمة الداخلية وبين بني مطر غرب العاصمة اليمنية صنعاء. وفق مصادر محلية فإن الانهيار كان من الجهة المطلة على الحيمة الداخلية من الاتجاه الشمالي وعلى بني مطر من الاتجاه الشرقي. وأضافت أن الانهيار وقع في عزلة الأحبوب مديرية الحيمة الداخلية باتجاه قرية بيت الشقاقي الكائنة جوار جبل النبي شعيب. وجاء الانهيار بعد أيام من الأمطار الغزيرة التي شهدتها المنطقة. يا الله سترك. لا إله إلا الله. اللهم احفظ اليمن وأهلها. اللهم من أراد باليمن سوءا فاجعل تدبيره في تدميره.